من الحاجات الجميلة والممتعة في تحليل البيانات والأرقام إنك بشوية مهارات بسيطة تقدر تعمل من الأرقام والبيانات دي لغة تقدر تقرأ منها وتحلل الموقف الحالي والسابق لأي مؤسسة، وتقدر طبعا تاخد القرارات المناسبة في الوقت المناسب. وده اللي هنعمله سوا بداية من الفيديو ده على برنامج الإكسل. وأنا بعتبر برنامج الإكسل من أفضل وأحسن البرامج اللي بتسهل علينا التعامل مع البيانات والأرقام، وعلشان كده إحنا هنبدأ من شرح أساسيات البرنامج لحد ما نوصل للأدفانسد. ولو ما عندكوش برنامج الأوفيس هتلاقوا لينك فيديو التحميل في وصف الفيديو وهتلاقوه في الاي فوق هنا، والشرح هيكون على اوفيس 365 واوفيس 2019. ويلا بينا نبدا. اهلا بيكم مره تانية. طبعا زي ما انتم شايفين قدامكم الديسكتوب بتاع الكمبيوتر، واحنا دلوقتي هنبدا نفتح برنامج الاكسل. هندوس ستارت وبعدين هنجيب حرف الاي وبعدين هنفتح الاكسل. طبعا الاكسل اول ما يفتح بالشكل ده هبدا ان انا اقول له بلانك ورك بوك عشان يفتح لي بالشكل اللي احنا عارفينه بتاع الاكسل زي ما انتم شايفين قدامكم. طبعا هنشرح الشاشه دي دلوقتي، بس قبل ما نشرحها تعالوا نشرح تاب الفايل وبعدين نرجع نقسم الشاشه دي كلها لاجزاء كده ونعرف كل حاجه منها بتعمل ايه. طبعا اول حاجه هنجيب الفايل. اول حاجه عندي طبعا تاب الهوم، اول لما ادوس عليها هيبدا يظهر لي البلانك ورك بوك وبعدين هيبدا يظهر لي شويه حاجات كده بيقترحهم عليا ان انا ممكن افتحهم، وكمان بيجيب لي الريسنت او اخر ملفات انا كنت فاتحها في الاكسل اللي عندي تحت. تاني تاب عندي النيو، اول لما ادوس عليها هيبدا يفتح لي البلانك ورك بوك وكمان بيبدا يقترح عليا شويه تمبلتس او نماذج عمل، وكمان اقدر ان انا اعمل سيرش على اي نموذج انا عايزه في الاكسل. طبعا مهم جدا يكون عندي انترنت وانا بعمل سيرش على اي نموذج عمل او اي تمبلت. تالت تاب عندي وهي الاوبن، اول لما ادوس عليها هيبدا يجيب لي برده الريسنت او اخر ملفات انا كنت فاتحها، وكمان لو انا عايز افتح اي ملف من على الكمبيوتر هبدا اقول له ذيس بي سي وابدا ان انا افتح الملفات من الكمبيوتر اللي انا عايزها بالشكل اللي انا عايزه. لو دوسنا عليه كده هيبدا يفتح لي المربع بتاع الكمبيوتر وابدا اختار الملف اللي انا عايزه بتاع الاكسل. بعد كده عندي الانفو، وهنا طبعا دي معلومات بتاعه الجهاز. الانفو عندي هنا هينقسم على شقين، الشق اللي على الشمال وهو البروتكتيف بتاع الورك بوك او الحمايه بتاعه الاكسل. طبعا الحمايه هنتكلم فيها في فيديو لوحدها، لان طبعا الحمايه فيها درجات كبيره جدا في الاكسل. اقدر ان انا ما اخليش اي حد يفتح الملف الاكسل من الاساس، او ممكن اخليه يفتحه وما يعدلش عليه حاجه جوه، او كمان ممكن اخليه يفتحه ويكتب في اماكن معينه، والاماكن الثانيه اللي فيها الفانكشنز والمعادلات اخليه ما يقربش منها ولا كمان ان هو يكتب فيها، وكمان حتى ما يشوفش شكل المعادله اللي مكتوبه. كمان عندي الجزء اللي على اليمين وهو المعلومات بتاعه الملف. تعالوا كده نشوفها جزء جزء. اول حاجه عندي البروبريز، وهنا طبعا بيديني السايز بتاع الملف. هنا بيقول لي انت لسه ما سيفتش عشان يقدر ان هو يقول لي الحجم بتاع الملف عندي. وبعد كده عندي التايتل وعندي التاجز وعندي الكاتيجوريز. لو انا عايز اعمل كذا ملف اكسل اربطهم بمجموعه معينه اقدر ان انا اربطهم بالاسم من هنا. بعد كده عندي الريليتد ديت او العلاقات التاريخيه. هنا بيقول لي اخر تعديل تم على الملف امتى، طبعا لسه ما عدلتش فمش ظاهر حاجه. وكمان بيقول لي الملف انشئ امتى، هنا طبعا بيقول لي انشئ النهارده الساعه كذا. وعندي طبعا اللاست برنتد، اخر مره طبعت الملف بتاعك امتى. طبعا لو انا طبعت او غيري طبعه كمان بيظهر هنا. لو انا طبعت امبارح، الاسبوع اللي فات، الشهر اللي فات، طبعت من ساعه، كل الكلام ده بيتسجل على طول. بعد كده عندي الريليتد بيبل او العلاقات الاشخاص، بقى علاقات الاشخاص على الملف، مين اللي انشأ الملف وبعد كده مين اللي عدل عليه، ولو في 2 3 عدلوا بيظهر كل اساميهم كلهم تحت بعض، طبعا مين اللي عدل الاول ومين اللي عدل الثاني، وهكذا بالترتيب. عشان طبعا الكوبي رايت، لو حد انشأ ملف او اشتغل على برنامج الاكسل وبعد كده ادى الملف لحد يشتغل عليه يبقى عارفين مين اللي انشأ الملف ومين اللي عدل عليه. بعد كده عندي السيف والسيف از، وهنا طبعا هنا بيعمل حفظ في الملف اللي محفوظ اصلا اللي انا كنت حافظه قبل كده. وبعد كده السيف از هنا لو عايز احفظ الملف لاول مره او لو انا عايز احفظ نسخه منه في مكان تاني خالص. طبعا بختار المكان اللي انا عايز احفظ فيه وبعد كده مفيش عندي اي مشكله خالص. بعد كده عندي تاب البرنت، ودي اللي هنتكلم عليها في فيديو لوحدها، لان طبعا البرنت هنا بحتاج ان انا اظبط شويه حاجات قبل ما اجي على التاب بتاعه البرنت عشان ابدا ان انا اطبع اللي انا عايزه. بعد كده عندي تاب الشير، وهنا لما اجي اعمل شير للملف بيقول لي انت عايز تعمله شير فين؟ عايز تعمله شير على الوان درايف، ولا عايز تعمل له شير على الميل، تعمل سند للملف بتاعك على الميل، ولا عايز تعمله سند از بي دي اف، يعني ممكن ابعت الملف على الميل اكسل زي ما هو ولا عايز ابعته بي دي اف. طبعا نقفل دي ونرجع تاني للفايل. بعد كده عندي الاكسبورت لو انا عايز اصدر الملف الاكسل بتاعي لبي دي اف واحفظه عندي وابدا ان انا ابعته او ان انا احطه على فلاشه او اي حاجه، مفيش عندي اي مشكله. كل اللي عليا اقول له كرييت بي دي اف، هيبدا ان هو يفتح لي المربع بتاع الحفظ ويقول لي انت عايز تسميه ايه، والحفظ خلاص النوع بتاع السيف تايب هيكون بي دي اف. كانسل وبعدين نعمل فايل تاني. وبعدين عندي الببلش، هنا طبعا الببلش بيقول لي لو انت عايز تعمل ببلش تو باور بي اي، لو انا عايز احول الداتا اللي على الاكسل دي كلها
وافتحها على الباور بي اي اعمل بيها داشبورد او رسوم بيانيه او اعمل فيزواليزيشن على الداتا اللي عندي او التقارير اللي عندي. بعد كده طبعا عندي الاكونت، وهنا طبعا بيظهر لي الاكونت بتاعي بتاع مايكروسوفت اوفيس. هنا بيظهر اصدار الاوفيس لو كان 2019 او 2016 بيظهر عندي هنا، وكمان بيظهر اسم المستخدم زي ما انتم شايفين قدامكم. طبعا ده اوفيس 365، وطبعا اسم المستخدم بيكون الميل بتاعي، سواء كان طبعا عندكم اوفيس 2016 او 2019 هيظهر الاصدار بتاعكم، وكمان هيقول لكم هل النسخه متفعله عندكم او لا، وكل الكلام ده بيكون ظاهر في التاب بتاعه الاكونت. وطبعا دي بتكون موجوده في كل البرامج الاوفيس، يعني لو فتحت الوورد او الباوربوينت او الاكسس هلاقي كل الكلام ده بنفس الشكل على طول. نرجع تاني للشكل بتاع الاكسل اللي احنا عارفينه، وتعالوا بقى نشرحه بالتفصيل. علشان نشرح واجهه البرنامج تعالوا نقسمها لجزئين، الجزء الاولاني اللي فوق الحروف اللي انتم شايفينها دي، والجزء الثاني اللي تحت الحروف. تعالوا نشرح الجزء اللي فوق الحروف الاول وبعدين ننزل للجزء اللي تحتيه. اول حاجه عندنا كل الجزء اللي انتم شايفينه فوق ده اسمه الريبون او شريط الادوات، وبعدين الجزء اللي تحتيه على طول ده اللي هو الفورمولا بار، وده اللي بيظهر فيه المعادله اللي انا بكتبها او الفانكشن اللي انا بكتبها في الخلايا اللي موجوده تحت. طيب تعالوا كمان نقسم الحاجات دي كلها لاجزاء اصغر من كده. عندي الشريط اللي انتم شايفينه قدامكم ده شريط التايتل بار او شريط العنوان. هنلاقي في النص عندي هنا ده اسم الملف اللي انا فاتحه، وعندي فيه السيرش، وعلى الشمال عندي السيف وعندي الاندو والريدو، وطبعا عندي على اليمين الاكس لو انا عايز اعمل كلوز للملف بتاعي، ولو انا عايز اصغره، ولو انا عايز اعمل له مينيمايز ان انا انزله في شريط المهام تحت. وطبعا بلاقي عندي كمان اسم المستخدم على الشريط بتاع التايتل بار. وبعد كده عندي الجزء اللي تحتيه بقى اسمه التول بار. يبقى كل اللي قدامنا ده اسمه الريبون، والريبون يحتوي على التايتل بار زي ما انتم شايفين الجزء اللي فوق، وعندي بعد كده التول بار. طيب التول بار دي اللي فيها الادوات، وكمان ممكن كمان نقسمها كده نقول ده المين تابس او التابات اللي قدامي دي. طبعا لما ادوس على الفايل هيفتح لي حاجات معينه، ولما ادوس على هوم هيظهر لي الادوات اللي انتم شايفينها، ولما ادوس على انسيرت والبيج لاي اوت والحاجات دي كلها هيبدا يجيب لي كل الادوات الخاصه بالتاب اللي مفتوحه قدامكم. تعالوا بقى نرجع للجزء اللي تحت الحروف. طبعا الحروف دي كلها دي عناوين للاعمده اللي انتم شايفينها قدامكم، والارقام اللي على الشمال دي عناوين للصفوف، والمربعات الكتيره اللي انتم شايفينها قدامكم دي اسمها الخلايا او السيل. كل مربع منهم طبعا له عنوان وله رقم معين يختلف عن المربع اللي جنبه واللي فوقه واللي تحتيه. تعالوا كده نشوف الحاجات دي عباره عن ايه. اول حاجه المربع اللي انا محدده قدامكم ده هو ده الخلايا النشطه، عشان طبعا انا واقف عليها بالمربع الاخضر، وطبعا الخليه دي اسمها السيل نمبر دي 7. طيب يعني ايه دي 7؟ طبعا عشان واخده الكولم دي واخده الرو 7، وطبعا العنوان بتاعها مكتوب في النيم بوكس. اي خليه هقف عليها هيبدا يكتب لي العنوان بتاعها موجود فوق بالشكل ده. بعرف الرقم منين لو انا مش واقف عليها؟ باجي على العمود بيكون اسمه ايه الكولم دي، وعندي طبعا الرو الرقم بتاعها 7، يبقى الخليه دي اسمها الدي 7. طبعا لو جيت وقفت على الخليه اللي تحتها على طول هتبقى برضو نفس العمود اللي هو الدي، بس الرو هتختلف لانها الرو هتبقى 8. ولو جيت على الخليه اللي بعديها هتبقى الكولم اي والرو 7 او 8. ويبقى انا عندي كده الخليه عباره عن التقاطع ما بين العمود وما بين الصف. بعد كده عندي الفورمولا بار، وهو اللي بيظهر فيه المحتوى بتاع الخليه، سواء كان كلام او تكست او كان فانكشنز او معادله انا كاتبها في الخليه، بتظهر بالتفصيل طبعا فوق في الفورمولا بار. ولو جينا بصينا تحت خالص كده هلاقي الشيت تاب او التابات اللي موجوده عندي في الاكسل. كل شيت من ده لما اقف عليه بيفتح لي الشاشه اللي انتم شايفينها قدامكم دي، وبتكون فاضيه خالص، واقدر ان انا احط فيها الداتا والارقام اللي انا عايزها بشكل تفصيلي بدون اي مشكله خالص. نقدر نلخص اللي احنا شفناه كله ده كده عباره عن هيدنجز او العناوين، والعناوين بتحتوي على اعمده وصفوف. الاعمده طبعا بتبدا بالليترز او الحروف اللي هي الاي بي سي، وعندي الروز اللي هي الصفوف، وطبعا دي اللي بتبدا بالنمبرز، بتكون من 1 و2 و3، وبيكون طبعا على جنب الاكسل. بعد كده عندي الخلايا وهي السيلز، وطبعا الخليه او السيل هي التقاطع ما بين العمود وما بين الصف. وبعد كده عندي السيل ريفرنس او مرجع الخليه، وهو عنوان الخليه. عنوان الخليه بيكون ايه؟ بيكون عنوان العمود مع الصف بتاعي، زي الخليه اللي هي الدي 7 اللي احنا شفناها من شويه. بعد كده عندي الاكتيف سيل، وهي الخليه النشطه اللي انا بكون واقف عليها بالماوس، هبدا ان انا اكتب جواها اي حاجه، هي دي اسمها الخليه النشطه او الاكتيف سيل. وطبعا عندي في اخر الشيت من تحت الشيت تابس او اوراق العمل عندي على برنامج الاكسل. ونيجي بعد كده لاهم حاجه في الاكسل، وبالنسبه لي هي محور الاكسل، وهي الخليه او السيل. طبعا الخلايا في الاكسل هي دي اهم حاجه، واللي انا لو فهمت الخليه بتشتغل ازاي
وبتحط فيها الفانكشن ازاي والداتا ازاي، هيكون كل حاجه بالنسبه لي سهله، وهفهم بعد كده الاكسل ومش هحس انه معقد خالص ولا هحس ان هو صعب ولا اي حاجه خالص. طيب الخليه او السيل دي بتحتوي على ايه، او ان انا اقدر ادخل جواها ايه؟ تعالوا نشوف الكلام ده كله. اول حاجه السيل كونتنتس او محتوى الخليه بتقبل معايا ان انا احط فيها الفاليوز. طيب الفاليوز او القيم عباره عن ايه؟ عباره عن نمبرز الارقام، الديتس التواريخ، والتكست. طبعا الثلاث حاجات دول هم شاملين اي حاجه انا ممكن احتاج ادخلها على الاكسل. الديت طبعا دي التواريخ، وطبعا التاريخ يشمل اليوم الشهر السنه، وكمان الوقت واللي هو الساعات والدقائق والثواني. والتكست ده الكلام او النصوص بشكل عام، اي حاجه هدخلها سواء حروف او رموز او ايا كان تخش تحت بند التكست. طبعا النمبرز والارقام احنا عارفينها، اي رقم انا عايز ادخله بدخله على انه نمبرز، مفيش اي مشكله خالص. طبعا الاكسل بيقدر يفهم الحاجات دي كلها وبيترجمها، لو انا احتاج اي تكست ادور عليه بقدر ان انا ادور عليه مفيش مشكله. لو انا عايز اعمل معادلات ما بين تواريخ، عايز احط تاريخ معين واحط اجيب اليوم بتاعه مفيش مشكله خالص. كل الحاجات دي سهله والاكسل بيقدر يتعرف عليها بسهوله جدا. تاني حاجه الخليه بتقبلها عندي الفورمولز او الفانكشن، وهي المعادلات. مهم عندي جدا جدا ان انا اجي اكتب اي معادله لازم احط يساوي. لو ما حطيتش يساوي وكتبت ارقام وكتبت اي حاجه، الاكسل هيفهمها ان هي حاجه عاديه جدا. وطبعا لو عملت 5 زائد 5 في الاكسل من غير ما احط يساوي، هو بالنسبه له الزائد دي هتكون رمز، فهيبدا يتعامل مع 5 زائد 5 على انها تكست، مش على انها معادله او حاجه حسابيه انا عايز اعملها. فما انساش ابدا لو انا عايز اعمل اي معامله حسابيه لازم احط يساوي، وبعدين ابدا احط اللي انا عايزه. بعد كده طبعا عندي زي ما انتم شايفين قدامكم كده، ده الضرب، علامه النجمه هي دي علامه الضرب، والقسمه هي السلاش النايمه شويه. وبعد كده عندي القص، وطبعا القص ده زي ما انتم عارفين القص اللي هو التربيع والتكعيب بعمله بالعلامه اللي انتم شايفينها قدامكم دي. وبعد كده طبعا الزائد احنا عارفينه والناقص احنا عارفينه. عندي بعد كده بيقول لي ان النتيجه بتظهر في الخليه. يعني ايه النتيجه بتظهر في الخليه؟ النتيجه بتظهر في الخليه يعني لو جيت قلت له بيساوي 5 زائد 5، المربع الصغير اللي انتم شايفينه تحت ده او الخليه هيظهر فيه رقم 10. طيب كلمه يساوي زائد 5 زائد 5 دي تظهر فين؟ هتظهر طبعا في الفورمولا بار فوق اللي احنا كنا شايفينه من شويه. لو جيت وقفت على الخليه هيظهر لي فيها النتيجه اللي هي ال10، ولو جيت بصيت فوق في الفورمولا بار هيبدا يظهر لي بيساوي 5 زائد 5. يعني اي معادله انا بكتبها بتظهر لي بالتفصيل في الفورمولا بار، وبلاقي النتيجه بس بتظهر لي في الخليه. طبعا عشان الخليه بتكون صغيره بيظهر لي فيها النواتج بس، لان كمان عندي معادلات بتكون كبيره، بتكون سطر وممكن سطرين كمان، فمش هينفع ان الخليه يظهر لي فيها الفانكشن او المعادله نفسها. طبعا الشاشه اللي ظاهره قدامكم دي اوعوا تنسوها ابدا طول ما انتم شغالين على برنامج الاكسل. تعالوا نرجع بقى تاني لشاشه الاكسل وتعالوا نكمل شرح عليها. اول حاجه طبعا عندي تاب الهوم. لو جينا بصينا على الادوات اللي محطوطه في تاب الهوم هلاقي طبعا متنظمه بنفس الطريقه بتاعه الاكسل. هلاقي ما بين كل كاتيجوري من الادوات في خطين. عندي اول حاجه الكليب بورد وهي خاصه بالكوبي والبيست، وعندي بعد كده الفونت وهو خاص بالخطوط بنوع الخط وحجم الخط واللون والحاجات دي كلها، وكمان عندي بعد كده الالاينمنت وهي المحاذاه، وبعد كده هنا عندي النمبر وهو طبعا خاص بالفورمات بتاع الخليه. والحاجات دي طبعا هنشرحها بالتفصيل في الفيديو اللي جاي، وهيكون عندنا تاسك بنعمله بشكل عملي. عندي بعد كده الستايل وهنا الكونديشنال فورماتنج والفورمات ستيبل والسيل ستايل. كل الحاجات دي هنشرحها بالتفصيل في الفيديوهات اللي جايه، منها طبعا الحاجات الاساسيات اللي احنا هنشرحها في الفيديو اللي جاي واللي بعديه، وفي حاجات طبعا زي الكونديشنال فورماتنج حاجات ادفانسد شويه طبعا هنعمل لها فيديو مخصص ليها لوحدها. نيجي بعد كده على الانسيرت وهي الادراج. هلاقي هنا طبعا في التيبلز والبيفوت تيبل، وطبعا الحاجات دي كلها هنشرحها في الجزء بتاع الادفانسد. وعندي كمان هنا لو انا عايز اعمل بيكتشر او شيب او احط ايكونز او ايا كان. وبعد كده عندي الكاتيجوري بتاعت الشارتس او الرسوم البيانيه، وطبعا دي اللي هيكون لينا جزء كامل نشرح فيه الرسوم البيانيه على برنامج الاكسل. بعد كده عندي البيج لاي اوت، وطبعا دي هنشرحها بالتفصيل مع البرنت. لو انا لما اجي اطبع اي حاجه على الاكسل هنشرح الجزء ده كله مع البرنت. عندي بعد كده التاب بتاعت الفورمولاز او المعادلات، وهنا طبعا بينظم لي الفانكشنز بتاعتي كلها بكتب، يعني الحاجات الفاينانشالز والحاجات اللوجيكالز والحاجات اللي خاصه بالتكست، والحاجات طبعا المعادلات الخاصه بالديتس والتايم. عندي بعد كده الداتا، ودي الحاجات والادوات الخاصه بالبيانات. طبعا التاب دي هنشرح فيها بالتفصيل حاجات كتير جدا وهنشتغل فيها بشكل كبير جدا في الجزء بتاع الادفانسد. نرجع تاني على تاب الهوم وتعالوا ناخد حاجه بسيطه كده قبل ما نختم الفيديو بتاعنا ده. انا دلوقتي عندي الخليه دي لو حطيت فيها رقم 5 والخليه دي حطيت فيها رقم 10 وقلت له انتر، واجي في الخليه دي اقول له عايز اجمع ال5 زائد ال10 واقول له انتر. طبعا النتيجه اللي انتوا شفتوها قدامكم هي 15. 5 زائد 10 بيساوي 15. صح جدا صح كده. طيب لو جيت وقفت طبعا على الخليه هيظهر لي هنا النتيجه زي ما احنا قلنا،
والاقي في الفورمولا بار هنا فوق ظاهر الخمسة زائد 10. طيب لو انا جيت وقفت على الخليه الثانيه اللي تحتيها دي وقلت له بيساوي، بدل ما هكتب رقم 5 هقول له عنوان الخليه دي اللي فيها رقم 5 هقول له سي 3، او ان انا هقف عليها بالشكل ده، هو هيكتب لي سي 3 بالشكل ده، وبعدين هقول له زائد، وبعدين هبدا اقول له اف 3 اللي هي فيها رقم 10، وبعدين اقول له انتر. اداني النتيجه 15. النتيجه هنا صح والنتيجه هنا صح، وجمعت 5 زائد 10 في المعادله الاولانيه، واداني 15 في المعادله الثانيه جمع السي 3 زائد الاف 10. طيب الاثنين صح ولا فيهم واحده احسن من الثانيه ولا ايه؟ هقول لكم باختصار الاثنين صح، بس في اختلاف. انا عندي هنا بجمع 5 زائد 10 وبس، انا بجمع رقمين على بعض، انما هنا انا بجمع خليتين على بعض. يعني لو جيت وقفت هنا الخمسه دي خليتها 7 ودوست انتر، الرقم اللي تحت ده اتغير، لان الرقم ده او المعادله دي ليها ريفرنس او ليها مرجع هو الخليتين دول وبتجمعهم على بعض. لو جيت هنا قلت له 20 راح مغير معايا الرقم خلاه 27، في حين ان الرقم ده ثابت. طيب الرقم ده ثابت ليه؟ لأن هو بيجمع لي رقم 5 زائد رقم 10، ملوش أي علاقة بأي مرجع ولا بأي خلايا. ودي طبعا حاجة بسيطة كده من اللي الخلايا بتعمله والمعادلات البسيطة بتعمله. وطبعا من الفيديو اللي جاي هيكون كل فيديو هيكون فيه تاسك معين بنعمله، وطبعا كل فيديو هيكون حتة متقدمة أكتر عن الفيديو اللي قبليه لحد ما نوصل للأدفانسد ونعمل فيديوهات عن كل أداة معينة أو كل تولز متقدمة على برنامج الإكسل. وفي نهايه الفيديو اكتبوا لنا ايه اكتر حاجه استفدتوها في الفيديو ده، وايه اكتر حاجه نفسكم تتعلموها في برنامج الاكسل عشان انزل لكم بيها فيديو. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه وتتابعوني على مواقع السوشيال ميديا وتشوفوا كورس الاكسل بالكامل. دمتم بخير ولنا لقاء باذن الله. سلام.